بابا سامحني على اللي عملته، أنا اليوم غلطت كتير بحقك. خليني أشرح لك الموضوع. كنا عم ناكل إجا رفيق بولكيت وهو اللي صار يحكي معنا. صدقني ما كنت بدي حاكي أبدا، بس البياع خربط بين صحنه وصحني فاضطريت إني حاكي. فقل لي بابا أنا هيك بكون غلطانة؟ رح أقول شو الغلط اللي ساويتيه. الغلط الكبير إنك اجيتي على هالدنيا وصرتي بنتي إلي، بس مو الحق عليكي، الحق كله على أمك. والغلط الأكبر هو حظي يلي سود لي حياتي، وأمك كمان يلي ماتت وتركتني بهي الدنيا. أصلاً أنا بحياتي ما فرحت هالقد ولا حتى ليوم واحد. كان بدي ولد وطلعت لي بنت. ما بعرف بشو غلطت لحتى أمك عم تنتقم مني بهالطريقة هي. حياتي كلها تدمرت بسببك. أنا قديش بدي ضل عم بتحمل همك ولإيمتى؟ أنا خلص تعبت كتير من هالهم وتعبت إني ضل أهتم فيكي. خلص تعبت ومو مصدق إني ارتاح منك بأي طريقة. أمك ماتت وتركتك معي وتركت الحمل علي. ما عرفتي تورثي عن أمك غير كل أغلاطها اللي مو منيحة. أنت اللي خليتي حياتي كلها تعيسة. دريشتي، دريشتي بنتي، جهزي حالك لحتى تنامي بغرفة ستك. شو القصة؟ طولي بالك بنتي، خلص يلي صار صار، بس ديري بالك بالمستقبل. ما لازم تختلطي مع هيك صبيان ما بنعرف شي عن حياتهم. هدول الأولاد كتير ملعبين وبيدوروا على فرصة لحتى يستغلوا البنت البريئة اللي مثلك، وهذا السبب يلي بخوفني مو أكتر. لا عاد تبكي، أنا مو زعلان منك. صهري، أنت لا تاكل هم ابنه، رح أحكي معه بالموضوع. شكراً كتير، ما بعرف كيف بدي ردلك إياها. هي البنت يتيمة الأم، ما في غيرك رح يحس فيها. دريشتي، تعي بنتي. يلا روحي، قومي.